ما في نت هون كنا؟ في هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. بدعني الشيطان. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اي الحمد لله رب العالمين. الله يشفيك بجاه الحبيب محمد. امين يا رب. ايه شو هلا بايش حاسس؟ شلون ألمه؟ الله يحفظكم بجاه الحبيب محمد. امين يا رب. انت ادعي هيك الله يشفيك. إن شاء الله. والله هيك يصرف البلاء بجاه الحبيب امين محمد. يا رب يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معنا الأخ هون المريض مصطفى الملة، صار له هون في تركيا أجى تقريبا قرابة ال3 سنوات. هو أجى من سوريا، يعني من محافظة حلب، والزلمة أجى لهون لا له يعني ما له حدا أبدا نهائيا، أمه وأبوه بسوريا. والأخ مصطفى الملة من مدة شي 4 شهور صابه التهاب النخاع الشوكي، وهذا الالتهاب أثر إلى شلل، يعني ما بقى صار الرجل مقعد، ما بيحسن يتحرك ولا بيحسن شيء. يعني الزلمة نحن بنشيل من تحته وما له حدا نهائيا. نحن هون جيرانه عم نطلع عليه وما في حدا يدير باله عليه نهائيا نهائيا. أنا صار لي تقريبا شي 3 شهور أنا وأولادي بنيجي عند هذا الشخص، من يعني بنعطيه أدويته، بنغسله، بننظفه، والزلمة ما بيتحرك، ما له غير الله والحكومة التركية، ما له حدا نهائيا. ونحن بنناشد الحكومة التركية إنه هذا الشخص مريض بهذا بشهر الفضيل، بركي بدخلوا أمه وأبوه وبيجعل يعني بشوف أمه وأبوه بيشفى. يعني الزلمة صاير معه فالج، لا بتحرك ولا بقوم ولا شيء، صاير معه فالج يعني والتهاب شديد جدا جدا. ونحن بنناشد سيادة الرئيس رجب طيب أردوغان إنه يطلع على وضع هذا الرجل، هذا الشاب، ونطلب منه طلب استرحام يدخل له أمه وأبوه. بركي إن شاء الله إذا دخلت أمه وأبوه بديروا عليه، يعني بديروا بالهم عليه وطلعوا عليه وبداروه. يعني الرجل هذا بده يموت نحن بين ايدينا، وايش نسوي ما عم نعرف. اخذناه على المشافي واخذناه على الدكاتره، قال هذا خلص الزلمه انفلج، عمره 20 سنه وانفلج، بده معالجه فيزيائيه، يعني بده مين يدير باله عليه. والله يعطيكم العافيه، وبنشكركم انتم والتلفزيون التركي والحكومه التركيه. ونطلب من الله ونطلب من السيد اردوغان انه ينظر في امر هذا الشاب. والله يعطيكم الف عافيه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بدي امي وابوي والله تعبان، يعني اذا اجوا احسن لي، احسن لي كتير. يعني واحد كمان ان امي وابوي بيجوا بيطلعوا علي، بلاش يعني تركيا احسن لي. هن بحلب علوا هيك يجوا بسرعة أحسن لي، ساعدوني، طلعوا علي كتير. واشتغلت يعني واحد مثل أمه وأبوه غيري، يعني إيش تساوي؟ علوا يجوا بسرعة أحسن كتير. بلاش طبعا يعني السيد الرئيس إنه يساعدني جيتون بسرعة. ما حدا على الأصل ولا.